وهلأ من العراق برزت مواهب النجمة كلوديا حنا اللي جاية من عالم الجمال والأناقة للفن، وما لاقت صعوبة بلفت انتباه الجمهور اللي عشق فنها اللي بيشمل الغنى والتمثيل، وقالت كلمتها بأعمال إلها وزنها الفني. كلوديا الرقيقة بمشاعرها والشفافة بتعاطيها مع واقعها، اليوم ضيفة عزيزة على مهرجان أفضل، وتقديراً لإنجازاتها حصلت على جائزة أفضل ممثلة عراقية. بدي أطلب من الإعلامي كمال بك المصري وعضو نقابة ممثلي المسرح والإذاعة والسينما بلبنان الشمال. الحقيقة من بلغني الأستاذ الصديق صديق الكفاح مازن النوري إنه يريد يكرمني، انصدمت وجتني الدهشة. كانت مسيرة كلش صعبة مو سهلة، لأنه إحنا طلعنا بفترة كانت فترة المهجر من فترة الحروب. ففكرت بهذه الجائزة شلون أني أخذتها. طلعت هذه الجائزة بيها هواية منكم. شلون؟ أنا عشت طفولتي جزء منه في لبنان وجزء من مراهقتي بسوريا، وانطلقت من عمان واشتهرت بمصر. فهذه الجائزة كلكم بيها، لأنه كلكم ساعدتونا بيها. وبالفترة الأخيرة آخر تكريم إلي كان بالجزائر لمواقف كثيرة من الفنانين قدموها لفلسطين، فأقدمها أيضا لجزائر وفلسطين. في بلاد المهجر أنا ما حسيت يوم من الأيام أنه أنا كنت غريبة. ماكو سوري، لبناني، فلسطيني، عربي، مصري، جزائري، كله كان واقف معانا. فأني أشكركم كلكم، وهاي جائزة لكم كلكم، أشكركم عليها لأنه أنتم جزء كبير من عدها.